يعني شاكر بيطلع اللايف الواحد بيكسب اكتر من مليون جنيه. يعني هو مش بالضروري، بس انت سالتني مثلا على لايف امبارح، احيانا في لايفات انا ممكن اطلع اتكلم بس مع الناس. انا مش هدفي الاول المكسب، حلو، على قد ما هدفي ان انا يكون ليا تاثير وسط الناس. بتفتح لايف على تيك توك وبتتكلم عن يومك أو بترقص أو حتى بتقعد ساكت، وفجأة الهدايا بتنهال: قلب، وردة، أسد، يخت، وتتفاجئ إنك طلعت من اللايف ده ومعاك مبلغ يعدي مليون جنيه. إزاي ده بيحصل؟ وإزاي ناس عادية بقت من أغنى مشاهير السوشيال ميديا؟ في الفيديو ده هنعرف كل التفاصيل وهنكشف اللي محدش بيتكلم عنه. بس استنى، تيك توك مش بيخليهم ياخدوا كل حاجة. المنصة بتاخد عمولة ضخمة توصل ل70% أحياناً. يعني لو اتبعت لك هدايا ب100,000 ممكن يوصل لك منهم بس 30,000. الفلوس بتيجي من الهدايا. المشاهد بيشتري عملات افتراضية بفلوس حقيقية ويهديها لصانع المحتوى وهو لايف. كل هدية ليها سعر، وفي ناس بتهدي بآلاف الجنيهات في لايف واحد. ناس كتير في مصر والشرق الأوسط بقت بتكسب مبالغ خرافية. في تيك توكرز مشهورين بيكسبوا ما بين 100 ل 300 ألف جنيه في لايف واحد، وفيه اللي لايف واحد جاب لهم مليون كامل. في شاب مصري مش هنقول اسمه وصل ل 1.2 مليون جنيه في بث مباشر تستمر 4 ساعات. بس هل كل الناس بتكسب كده؟ في ناس فعلاً بتكسب، لكن في ناس بتتذل. ناس بتتسوى اللايكات، بتطلب هدايا. في اللي بيبكي واللي بيرقص بطريقة مهينة أو يتخانقوا قدام الناس، وده كله عشان فلوس. الأخطر إن في أطفال، ستات كبار، وناس بظروف صعبة بيظهروا في لايفات عشان يتبرع لهم المتابعين، بس الفلوس دي مش دايما بتروح ليهم. لو بتسأل هل ممكن أكسب زيهم؟ الإجابة ممكن، بس لازم تفهم اللعبة. لازم يكون عندك جمهور، محتوى مميز، وتعرف إزاي تحفز الناس تبعت لك هدايا. بس أهم حاجة، ما تهنش نفسك ولا تقلد اللي بيذلوا نفسهم عشان شوية فلوس. في ناس أرقامهم مرعبة على تيك توك. تعالوا نشوف أشهر الأمثلة اللي طلعوا فلوس بجد. بنت مصرية مشهورة وصلت أرباحها الشهرية من لايفات بس لنص مليون جنيه. شاب من الخليج حقق أكتر من 2 مليون جنيه في أسبوع من لايفات يومية بس. أحد التيك توكرز العالميين بيكسب 50,000 دولار في الشهر من لايف فقط بدون حساب الإعلانات. لكن أهم حاجة، مش لازم تكون مشهور علشان تكسب، بس لازم تكون فاهم الخطة وعارف الجمهور بيحب إيه ومستعد تصبر وتبني بثقة. الفلوس حلوة، بس أوقات الشهرة السريعة ممكن تدمرك. ناس بدأت تنجرف، تنزل لايفات مسيئة. أطفال بيظهروا في بث مباشر يتسولوا هدايا. ستات بيتخانقوا لايف عشان مين تاخد الأسد. وناس بتطلب من المتابعين: ابعتولي يا جماعة، محتاج أكل النهاردة. هنا بيكون السؤال الحقيقي: هل الشهرة اللي بتيجي بالذل اسمها نجاح ولا مجرد استغلال؟ لو ناوي تبدأ في البث المباشر، ركز في دول. ابني محتوى يحترم الناس ويشبهك. خلي عندك شخصية واضحة، خفة دم أو موهبة أو حتى طاقة حلوة. تفاعل مع الناس بصدق مش بتصنع. اوعى تبدأ وانت مستني فلوس من أول لايف، أو تبيع نفسك عشان شوية هدايا مؤقتة. وسر النجاح الحقيقي إنك تبني جمهور بيحبك مش بيشفق عليك. في ناس بتكسب من لايف واحد أكتر من راتب سنة كاملة، بس في المقابل في ناس خسرت نفسها وكرامتها وحتى سمعتها. فكر كويس، هل أنت عايز تكسب ولا عايز تتباع؟ لو الفيديو عجبك دوس لايك واشترك في القناة، واكتب لي في الكومنتات: هل تتوقع إنك ممكن تكسب من تيك توك ولا لأ؟